أخي هل أتيت بوقت السحر إليه وفيك اشتياق سعر، وهل قد شعرت به حينما بنظرات عفو إليك نظر أخي هل عزمت إليه النهوض وحربا على النفس رحت تخوض، فلو جئت مشيا أتاك ركوب، وكسر الفؤاد بلطف جبر أخي هل يتاح إليك الوقوف وأسقط خطاياك فوق الألوف، وحولك كدنا نراها تطوف، أيا ليتها جمعها تغتفر. وماذا تقول إذا عاتبت وكل الذنوب فقد راقبت، وقد خلته غافلا غائبا، فكم تبقي فاحشة أو تذر وذنبا بليل تضيع سدى، وقوما غدا ركعا سجدا، فكيف تلاقي غدا أحمدا، وكيف ستلقي إليه البصر. أخي لو سبيلك في العيش ضاق تجاري الخطايا بوسط انطباق.